نبدأ المقطع بتصريحات المدرب البرتغالي لويس كاسترو، بعدين راح نتكلم عن مباراة النصر والتعاون في بطولة السوبر. أرجوك حط لايك ولا تنسى تشترك بالقناة إذا ما كنت مشترك. قال السيد لويس كاسترو: مباراة استحقينا الفوز فيها، رغبتنا في الوصول إلى النهائي كانت كبيرة. أهنئ اللاعبين والجماهير الذين ساعدونا في الفوز اليوم. لعبنا أمام فريق محترم، جمهورنا أظهر إخلاصه الكبير لناديه وساعدونا طوال المباراة رغم الطقس الصعب جدا. أتفق بأن نتائج الفريق في الوديات لم تكن جيدة، كنا فريق غير منظم في الملعب وكانت لدينا بعض المشاكل. لحسن الحظ جهزنا الفريق لنصف النهائي وظهرنا بصورة جيدة. المباراتان الأخيرة أمام الهلال في الدوري وكأس الملك كانت قوية ومتقاربة. ننتظر مباراة متكافئة بين الطرفين في النهائي مجددا. لم أرغب بأن يأخذ بروزوفيتش بطاقة حمراء، ولم يكن بروزوفيتش يريد أن يقوم بأي مخالفة تستدعي ذلك. الدقيقة 92 ومتقدمون بهدفين، لم أرى أنها تستدعي ذلك من الحكام. الحكم كان موفقا في الكرت الأصفر لكنه لم يوفق في الطرد بعد ذلك. تركيزنا الآن على استشفاء اللاعبين. لدى الخصم يوم إضافي للراحة، لذلك يجب تجهيز فريقنا بأفضل ما يمكن. نعرف إمكانيات الهلال وطريقة لعبه. ستكون مباراة لدينا لها حلول عديدة، سنحضر لها بهدوء كبير وطاقة إيجابية. نحن في النهائي من أجل المنافسة على الفوز مثل الخصم. وصولنا كان مستحقا وسنعمل لتحقيق هدفنا. دحين خلونا نتكلم عن مباراة النصر والتعاون في نصف نهائي كأس الدرعية للسوبر السعودي. المباراة كانت ماشية بشكل ممتاز للغاية إلين ما انطرد بروزوفيتش. ليش يا بروزوفيتش؟ أرجوك قل لي ليش؟ مرة مو وقته، ورانا مباراة النهائي ضد الهلال. خلاص سيبه يا أخي، الدقيقة 92 ترى. هل كان راح يسجل هدفين يعني في دقيقة ولا كيف؟ شيء مستفز بكل أمانة وما له أي داعي. بعيدا عن الكرت الأحمر وطرد بروزوفيتش الآن، للأمانة ما توقعت الفريق يلعب بهذا الأداء والمستوى. النصر كان أفضل في الشوط الأول على مستوى جميع الخطوط، خط الدفاع وخط الهجوم وخط الوسط. كالعادة ضغط عالي، بس هذه المرة لعبنا على الأطراف كمان. اللاعب ساديو ماني مولع في الجناح الأيسر. بداية موسم جدا جميلة ومبشرة لأسد التيرانجا ساديو، والجناح أيمن يحيى مشكل مصدر خطورة على الجهة اليمنى. كان شوط ممتع وجميل في المجمل، ما توقعت الشيء هذا صراحة، وهذا بسبب نتائج المباريات الودية في المعسكر الإعدادي. بس كنا نعاني في الخلف نوعا ما، بالذات الهجمات اللي تجي من الأطراف من جد كانت خطيرة. لا زال فيه أخطاء فردية من اللاعبين وبطء في قطع الكرات، وكمان مشكلة تضييع الفرص لا زالت مستمرة معنا حتى الآن. من الموسم الماضي نعاني من هذه المصيبة. اليوم قدرت تسجل، لكن بعدين لازم تستغل أي فرصة تجيك. ما حتجيك فرص بهذه الكثرة في كل مباراة. اللي يقهر إنه إحنا قاعدين نضيع انفرادات. يا جماعة الأجنحة عندنا أيمن يحيى وساديو ماني لازم يشتغلوا على الموضوع هنا أكثر، لازم. الشوط الثاني كان شوط مخيف نوعا ما. لجأ التعاون لخيار التسديد من خارج منطقة الجزاء. والله ما شاء الله يا عندهم لعيبة تطلق صواريخ مو تشوت كور. فريق التعاون مسك اللعب في بعض فترات الشوط الثاني، لكن الحمد لله قدرنا نتأهل لنهائي كأس الدرعية للسوبر السعودي. وتافيو ما شاء الله تبارك الله نجم المباراة بلا منازع. ممتع ما شاء الله هذا اللاعب. المدرب لويس كاسترو أعطاه الحرية في التحرك وهو ما قصر، قدم مباراة كبيرة. الحمد لله كلين شيت في أول مباراة بالموسم. الحارس بنتو قدم أداء رائع في أول ظهور. بداية موفقة ومبشرة بالخير إن شاء الله. الله يديم المستوى الكبير هذا عليك يا بنتو. إن شاء الله راح نفتك من صداع حراسة المرمى. الأسطورة كريستيانو رونالدو حقق رقم تاريخي جديد. كريستيانو رونالدو صار مساهم بهدف للموسم 22 على التوالي في مسيرته التاريخية. عموما بداية موسم جميلة. رؤية النصر تجلب السعادة صراحة. دحين المشكلة الكبرى مين راح يعوض غياب بروزوفيتش؟ في عدة خيارات صراحة كويسة، يعني علي الحسن، وسام النجعي، مختار علي. ما ادري ليش حاب فكرة انه عبد الله الخيبري يلعب مكانه زي ما هو، واوتافيو يرجع ورا ويلعب جنب عبد الله الخيبري، وخلف كريستيانو
كريستيانو يلعب تاليسكا وتصير التشكيلة بهذا الشكل، أو عبد الله الخيبري زي ما هو في مكانه، ومختار علي يلعب جنب الخيبري، وأوتافيو يلعب ورا كريستيانو زي دايما. والرسم التشكيلي راح يكون كذا، أو إنه سام النجا يلعب خلف كريستيانو وأوتافيو يلعب جنب الخيبري. اكتبوا لنا في التعليقات ما هي أفضل تشكيلة يلعب فيها النصر قدام الهلال. وختاما لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات. ظاهر لكم الآن على يسار الشاشة مقطع، شيكوا عليه، وأشوفكم المقطع الجاي.